من هون بلشت حكايتي، حكاية حلم كان عم يكبر معي بهالبلد يلي حضني من أول يوم وفرجاني إنه ما في حدود لأحلامي. من أرض الإمارات، هون كبرت وتجرأت خبر عن طموحاتي، البلد يلي مش ناطر مني ردله جميلة، يلي قدم أغلى ما عنده لكل حدا دعس ترابه وتنفس هواه. بقيته الحكيمة تسهر على راحتنا وبتعمل على سعادتنا، وبقى شامخ ورحيم مثل هالخيل وفي وأصيل. وبعيدك يا الإمارات، ما في أحلى من إنه نحتفل فيكي مع عيال راشد لأصحاب الهمم. عيالكن عيالنا وضحكتهم سعادتنا، وواجبنا إنه نعطي شو ما فينا لهالوطن. بعيدك يا وطن، منتعلم إنه بالاتحاد قوة، والقوة اليوم بتجمعنا على عمل الخير والمحبة. نحن النساء من سكر دبي دار الحي، سوا منصنع قوة، إيد بإيد منعمل المستحيل لنرسم ضحكة ونزرع بسمة بقلب كل طفل من عيال راشد لأصحاب الهمم.